بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. يا مفيد يا مدبر سبحان العزيز الغني. يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الغني. يا مني يا سميع سبحان العزيز الغني. يا هادي يا بادي سبحان العزيز الغني. يا حنان يا منان سبحان العزيز الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الغني. يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. الله
اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرزق بالقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، يا مفيد يا مدبر سبحان العزيز الغني، يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الغني، يا مني يا سميع سبحان العزيز الغني، يا هادي يا بادي سبحان العزيز الغني، يا حنان يا منان سبحان العزيز الغني، يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الغني، يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الغني، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم.
والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرزق بالقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. يا مفيد يا مدبر سبحان العزيز الغني. يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الغني. يا مني يا سميع سبحان العزيز الغني. يا هادي يا بادي سبحان العزيز الغني. يا هنان يا منان سبحان العزيز الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الغني. يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله
الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرزق بالقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت يا مفيد يا مدبر سبحان العزيز الغني. يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الغني. يا مني يا سميع سبحان العزيز الغني. يا هادي يا بادي سبحان العزيز الغني. يا هنان يا منان سبحان العزيز الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الغني. يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم آفني في جسدي وآفني
وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرزق بالقدر.